يقعد. ما صار فيه مسكين في حالة صاحبي. في حالة صح. هادي pommade يهضرنا عليها سي مراد خويا. اليوم الاول شحال حنا اليوم؟ 23 22. 22 23 ولا 25؟ 22 غدوة 23. ايوا. كثرت بصحتك. كثرت شي وصباعي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اهلا الاخ رؤوف، واش راك اخويا؟ ربي يحفظك. يعيشك الله ينورك. بخير. خطره هادي ما جيتش ندي تاي، هباك واش جيت ندير؟ خويا تفضل. واش جيت ندير؟ واش جاي دير خويا؟ مرحبا. جيت نشوف ال femelle تاع النينو اللي داويتها، لا كان ارتحت ولا ما هاي ارتحتش؟ بعد اخويا، هاي ارتحت. ارتحت 40 خرج. يوم خويا مراد. خرج لي لهنا اخويا. صدقني خويا 4 jours ما زدتهاش. ربي يعيشك اخويا، خرج هكا باه نعتوها لحبابنا يشوفوها. صحيت. هادي ريح هكذاك. كانوا رجليها الصبع قد بنادم تقريبا في العمر. تقدر تجبد لها رجليها. بنجبدها. جبدها جبدها خير. هاي خويا. قدم تشوف اخويا. حبيبنا هذه كان صباحها صدقني تقريبا كنت تعبان وادم. ها الفيديو تعبير الأول. مجازي ولكن الفيديو شفناه الفيديو راه الاول، كاين الاولى خويا. شفناه الاول. صحيت. حنا حبيت برك ن confirmer. ها يا هكذا. خويا رجلي 4 باه ايام. نشوفوا. الله يبارك الله هذه يبارك. داويتها في 4 ايام. الله يبارك. ها الشفا من عند ربي سبحانه ها تنحى والنصيحة خويا. تاع خونا مراد. شت اخويا شت. تنحى خويا العزيز. شت وين هي ال pommade؟ هات لي تشوف هات ال pommade ال pommade، نشوفوها باه ناكدوا برك للناس. هذه يا كاينين جماعة اللي عنده شامبينيون، انا بالتجربة جماعة من عند خونا مراد هزيتها من يوتيوب، صدقوني 4 ايام ما زدتهاش. ها الحمد هي لله خويا. خاوتي كم قاعدين تسمعوا، حنا كي لله في سبيل الله. هاي يا تشري حبيبنا. pommade ب 150 ما دير لك والو. هاي هاي. قداش شريتها ب 16000 ولا هاي شحال دير؟ هم يعرفوها هم يعرفوها. اصبر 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 ب 11000 خويا le prix. ها 11000 صدقوني 4 ايام ما زدتهاش هذه. ها ارتحت اخويا الله ها يبارك. تفرج يا حبيبنا. علاه شوف دوك نقول لك يا رؤوف، تفضل. كاينين بعض من الناس هكذا كي يرتاحوا لهم، قلت لهم انا كي هكا كي دير حاجة فيديو صور هو مريض هيه وصوروا كيرتاح وطلق للناس هكا باه هزيت نقدروا الفيديو نوصلوا، يبان نقدروا خويا نوصلوا العزيز. تكون صدقه جارية bien sûr مني خويا. لك حتى خويا نوصلوها أنا هكذا. هذه اسمع، جاو قالوا لي دير جافيل، درت جافيل شريت له شحال شرينا هذيك الفابو هذاك، شريت له فابو بارد 75000 خويا خويا، مراد، شفت. صدقني بربي إيه. اي تحريكه ما كانش، درت جافيل والو، درت هذيك ال vaporisateur تاع champignons spécial ما كان والو، درت خويا ميكوسين نصيحة من عند خونا مراد تفرج والله 4 ايام كان حلف بربي. الحمد لله الحمد لله والحمد لله خويا شفوا بيد ربي والنصيحة تاع خونا مراد. يعيشك اخويا ربي ينورك. هذه هي. وانا الفيديو هذا والله درته برك باه نزيد نطمن الناس برك، هذا ما كان. لا لا خويا الناس يطمنوا خويا، حنا نثقوا يعيشك فيك من أخويا. بكري ماشي من درك. ربي يحفظك. واللي يحب يقول العكس خويا يروح هاو يدور الدليل هاو الدليل هذا هاو ما كان الدليل. خويا الله بالدليل. ها صحيت هاي. ها يا الحمد خويا. لله. ذكر هذاك على راحة. السلام ورحمة الله خونا مرحبا.